الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله: وعن عبد الله بن مغفر رضي الله عنه قال رجل للنبي عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله، والله إني لأحبك. فقال: انظر ما تقول. قال: والله إني لأحبك 3 مرات. فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن كنت تحبني فأعد للفقر تجفافا، أي هيئ له لباسا، فإن الفقر أسرع إلي، أو فإن الفقر أسرع إلى من يحبني من السيل إلى منتهى. رواه الترمذي وقال حديث حسن. هذا الحديث في سنده ضعف، فيه شداد بن طلحة الراسبي وأبو الوازع، هما ضعيفان. قال: وعن كعب بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ما ذئبان جائعان أرسلا في غنم بأفسد لها من حرص المرء على المال والشرف لدينه. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. هذا الحديث فيه بيان أن الحرص على جمع المال يفسد دين الإنسان. وهذا الحديث ألف الإمام ابن رجب رسالة في شرحه: ما ذئبان جائعان أرسلا في غنم بأفسد لها من حرص المرء على المال والشرف لدينه، أي أن حرص المرء على المال وعلى الجاه أفسد لدينه وأعظم إفسادا لدينه من إفساد الذئبين الجائعين اللذين أرسلا في غنم، لأن هذا إفساد في جانب الدنيا. أما إفساد المال وكذلك إفساد الجاه فهذا إفساد في جهة الدين، لأن الإنسان قد يقارف أمورا محرمة في المال من أجل أن يعتز بالمال، أو يفعل محرمات من أجل أن يدوم له الجاه، فهذا إفساد في حقه، لكن هذا إفساد في جانب الدين. قال: وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: نام رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم على حصير، فقام وقد أثر في جنبه. قلنا: يا رسول الله، لو اتخذنا لك وطاء، أي فراشا وفيرا. فقال: ما لي وللدنيا، ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. هذا الحديث فيه عدة فوائد، منها زهد النبي عليه الصلاة والسلام. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: ما لي وللدنيا، ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت ظل شجرة، وأوراق الشجرة هذه تتساقط، شبهها بأوراق الشجر عمره عليه الصلاة والسلام، مثل الأوراق لما تذبل هذه الشجرة وتنتهي، كذلك عمر النبي عليه الصلاة والسلام، أوقات محددة ومعينة، إذا ذهبت ذهب أجله صلوات الله وسلامه عليه. وفيه أيضا مراقبة التلميذ لحال شيخه ليتعلم منه السمت الحسن. وفيه أيضا أنه يستحب للتلميذ عرض ما يدفع الضر عن شيخه. هل اتخذنا لك وطاء؟ تلميذ شاف شيخه مثلا تعبان ولا حاجة ويحتاج إلى أمر ما هو عند الشيخ هذا، أو ممكن أن يوفره، يقول: إيش رأيك؟ شيخ مريض مسكين ما عنده دواء، إيش رأيك يجيب لك دواء؟ أحسن. شيخ بغى عملية، تلاميذ تجار تفرجون على شيخهم المريض، أنك يا شيخ أنا اليوم شفناك تعبان، إيش رأيك نلقي لك العملية هذه أتعبتك؟ لأن العلماء ما يفصحون عما في نفوسهم، وذلك لعظم قدر العلم عندهم. وقد رأينا بعض الدعاء والمشايخ فيهم من الزهد والتعفف، الله به عليم، سبحان الله. والله بعضهم مر بحالات صعبة جدا ولم يبح بما في نفسه إلا بعد الإلحاح والإصرار والدخول في حال. بل بعضهم سبحان الله كان مدينا حتى أثقله الدين، وارتفع عليه الضغط وحصلت له جلطة، ثم سعى بعض إخواننا في بعض المحافظات إلى السعي في سداد دين هذا الطالب أو هذا الشيخ، سبحان الله. وهذا من عفة طلاب العلم. أيضا من الفوائد أن الدنيا دار ممر،
دار عبور هذه، مهما عمرت ومهما اشتريت وفعلت التجارات اعلم أنك ميت وإنهم ميتون. ما أحد مخلد في هذه الدنيا. لو كان أحد مخلدا في الدنيا لكان حق الناس بالتخليد فيه الأنبياء. كم بتعيش أنت الحين في الدنيا؟ كم بغيت لك 100 سنة؟ أعمار أمتي ما بين 60 و70، وقل من يجوز ذلك، قليل يتجاوزون 70. كل واحد الآن في 50 عاد له كم؟ نقول نعطيه كم 20 سنة عاد إلى 70، وأنا نعطيه 30 إلى 80. شوف كلها غرور هذا. لا سوي، طيب سويت، جبت لك المزرعة تتروح فيها بعد العصر، وجبت لك السيارة الفارهة، وجبت لك المحلات التجارية، وكم بتوكل وكم بتلبس وكم بتركب. كله غرور هذا. ولهذا قيل الدنيا سراب خادع وبريق لامع وسيف قاطع، يا من بدنياه قد اشتغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. الصندوق هذا حقك اللي فيه عملك، هذا قبرك. تحت الصندوق بعدين شوف ايش داخله. صلاة وصيام وطاعة وصدقة ودعاء وصلاة على النبي. ايش من صندوق تدخل به في قبرك؟ والله صندوق كله آثام وطغيان وعدوان، قتل وزنا وبلاء. انتبه أيها المسلم، والله إن الأنفاس محدودة. ولهذا قال الحسن: يا ابن آدم إنما أنت أيام، إذا ذهب منك يوم فقد ذهب بعضك. استغل بارك الله فيكم أيام هذه. شوفوا الموت يخطف في الناس، شباب صغار كبار، فجأة يسقط الواحد من قامته. شاب يخرج هكذا ينقل سيارة، شاب يتغسل في البحر أخذه الموج. ما تدري، والله ما تدري أنك تمشي وتموت ولا تنام وتموت. ولهذا ينبغي الإنسان أن يكون حذرا من الموت. قالوا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: يدخل الفقراء الجنة قبل الأغنياء ب500 عام. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. وهذا الحديث له شاهد من حديث أبي سعيد، وفيه فضل الفقر مع العمل الصالح. دخول الجنة قبل الأغنياء ما هو بسبب الفقر، انتبه بارك الله فيك، إنما بسبب صبره على الفقر مع عمله الصالح. فالفقير الصابر يدخل قبل الغني العاصي ب500 عام، لأن الغني هذا قد يكون صالحا. ولهذا اختلف العلماء أيهما أفضل، الفقير الصابر أو الغني الشاكر؟ أيهما أفضل؟ بعضهم قال الفقير الصابر أفضل من الغني الشاكر، ورجح ابن دقيق العيد أن الغني الشاكر أفضل من الفقير الصابر، لحديث أبي هريرة في الصحابة: ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم، ولهم فضول أموال. فأخبرهم النبي أن يسبحوا ويحمدوا ويكبروا، ففعل الأغنياء مثل فعلهم. هذا مشكلة، جابوا اللي أعطتنا احنا هذا. قال: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. سبحان الله. لماذا؟ لأن صاحب المال نفعه متعدي، يحسن لليتيم والأرملة والمسكين، يبني المساجد، يبني كذا، كم له من أجر عند الله، نفع متعدي. وذهب ابن تيمية رحمه الله إلى أن التفاضل بينهما بالتقوى والعمل الصالح، أن التفاضل بينهما بالتقوى والعمل الصالح، وهو قول حسن هذا الذي مال إليه شيخ الإسلام ابن تيمية. والعبغى نطول عليكم ولا عاد الكلام اللي جاي، لكن ما شرحته. سبحان الله. قالوا عن عبد الله بن الشخير رضي الله عنه قال: أتيت النبي عليه الصلاة والسلام وهو يقرأ: ألهاكم التكاثر. قال: يقول ابن آدم: مالي مالي، وهل لك يا ابن آدم من مالك إلا ما أكلت فأفنيت أو لبست فأبليت؟ بلى يعني، أو البلا خلاف الجديد الدويل يعني، أو تصدقت فأمضيت. هذا مالك الحقيقي الذي تنتفع به في دينك أو في دنياك، في أكلك وشربك ولبسك، وكذلك تتصدق به. يقول ابن آدم: مالي مالي، هذا كله مالي. طيب ايش بغيت بالمال ده كله؟
المال الحقيقي الذي تنتفع به. كم من أناس يكنزون أموالهم ويحرمون أنفسهم خيرا ما يظهر أثر الخير. يقول لك لو قمت البس بيقول ها منين القروش؟ بعض عاد يفكر في الناس، يا أخي هذا مال الله، ما في أحد له حق. يقول لك منين لك هذا؟ كما واحد يوم كنت معاه في سيارة، معاه سيارة زينة، موديل جديد خرج قبل سنوات. جاء واحد قال له ما شاء الله منين ذا؟ سيارة زينة ذا منين؟ قال له من الله. يقول له أنا والله من عملي وكذا، هو رجال تاجر ذا. قال من الله. ما عاد عرفت الرجال يجي. ما واحد يوم كنا في مسجد أثناء الفوضى هكذا، كنت في مسجد برا البلاد هذه، والإمام مسكين مذعور، ما هم داري أنا من إيش من اتجاه ذا الحين. فزعان، يقول لك ذا سماه واحد يلاقي لي مشكلة في المسجد، مسكين ما يعرف. قلت له السلام عليكم. قالوا عليكم السلام. قلت له تأذن بالكلمة؟ قال أنت يا أخي مع من؟ قال لي أنت مع من؟ قلت له أنا مع الله. إيه نعم. لما قلت له مع الله ما عرف مسكين يتكلم كذا، وانبهت من الجواب. قلت له أنا مع الله. قال ما هم داري ايش يقول. قال والله يا أخي المشاكل ما خلتنا احنا، شفنا احنا يا أخي ما أعرفك أنا منين أنت؟ قلت له معك فلان وفلان. قالوا عفوا منك يا أخي والله ما أعرفك. سبحان الله، حتى في المساجد مساكين الله الناس أصبحوا يتوجسون من هذا اللي بيتكلم يفعل فوضى في بيت الله عز وجل. فالإنسان ينتبه في مثل هذه الأحوال، في مثل هذه الأمور. نكتفي بهذا القدر. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا شعرت